السلام عليكم ورحمة الله. إذا غادي نتناولوا التسريبات الأخيرة ديال ليد دو كون ولا لو سكرتير بارتيكوليي ديال رئيس الأركان ديال الجيش الجزائري السابق اللي قبل من شنقريحة واللي كان هو القايد صالح. هاد لو سكرتير جينيرال ديالو لو سكرتير بارتيكوليي بلوتو ولا لو ليد دو كون ديالو كيتواجد في سجن عسكري في مدينة البليدة في الجزائر، وهو كان هرب لتركيا بعد وفاة ولا قتل القايد صالح، إلا أن الجزائر طلبته واستلمته من عند تركيا ودخلوه ديريكتومون للحبس. إذا هاد لو سكرتير بارتيكولي قام بتسريبات دي فيديو اللي كيهضر فيهم على الجيش الجزائري وكيهضر اون بارتيكولي على الجنرال شنقريحة. فقبل ما نمشيو نشوفوا لي ريبيركوسيون ديال هاد التسريبات لانها خطيره جدا، ولا شنو غيقدر يقوم به المغرب بعد هاد التسريبات هذه، نلخصوا اهم ما جاء في هاد التسريبات. ف كيقول هاد السيد هذا بونويرة كيقول بان شنقريحة قبل ما يجي يستلم المهام ديالو اللي كانت سو فورم دو بروموسيون، هو كان رئيس المنطقة الجنوبية الغربية، يعني المنطقة ديال بشار وتندوف، وجابوا القايد صالح باش يتسلم المهام ديال قائد القوات البرية. هي في الحقيقة ماشي بروموسيون، هو كان شدوا عليه دي بروف ديال التعاون ولا ديال التهريب ديال المخدرات والتعاون مع الارهابيين، الا انهم فضلوا باش ما يدخلوش للحبس ديريكتومون، يخلي وحدهم كيحضيو عليه حتى تفوت الانتخابات وحتى يرسيو، لان في هاد لا بيريود هادي فعلا كان القايد صالح كيقوم بواحد التطهير. يعني بزاف ديال لي جينيرو منهم كنتذكروا التوفيق وخالد نزار، حتى هما كاملين قام بتطهير هذيك لونسيان غارد كامله. اذا هاد السيد هذا يعني شنقريحه هو القايد صالح فضل باش ما يدخلوش الحبس ويخليه حداه. هاد لانفورماسيون هادي تقدر تكون فعلا صحيحه، لان قبل الخبر ديال الترقيه ولا الخبر ديال بان شنقريحه غادي يكون هو الرئيس ديال القوات البريه، كانت خرجت اخبار عن اتهامه بالتورط في التهريب وايضا التعاون مع الارهاب. اذا الفكره الثانيه ولا اهم خبر اللي جاء في هذه التسريبات هو ان الجنرال شنقريحه متورط ولا هو من اكبر المهربين ولا متورط في عمليه ديال التهريب ديال المخدرات ديال الحشيش، وايضا هو متورط في العمليات ديال مع الارهابيين، اللي هو نورمالمون كيجيب السلاح من ليبيا وكيطمروا في الصحراء. وكانت عده فرق اللي كانت كومونديتي باغ القايد صالح اللي مشاو لقاو هذا السلاح هذا. هو اشنو باغي؟ هذا باغي زعما يبان بانه هو خدام وبانه هو كيكتشف المخابئ ديال الاسلحه ديال الارهابيين، الوغ كو هو اللي كيدير هاد السينما هذه كامله. اذا حنا نقدروا نطرحوا واحد السؤال، هو واش هاد لي زانفورماسيون سون فيريديك، يعني واش ديال بصح ولا كاين اون مانيبيولاسيون ولا اون اورينتاسيون، نو سوريس كو اون اورينتاسيون. وهي في الحقيقة كاينة اون مانيبيولاسيون وكاين، ولكن المعلومات هي الريسك ديتر بوكو بلوس فيريديك كو فوس، لان كلشي كيعرف بان لي جينيرو ديال الجزائر سون كورومبو، وهاد الهضره هادي كنا سمعناها وقريناها في بزاف ديال المقالات. الا ان دابا هاد بونويرة جاب دي ديتاي، يعني داك التسريبات طويله سي الساعات ديال الهضره، وجاب لي ديتاي كيفاش كيقوم شنقريحه بالتعاون ولا بالتورط في تهريب المخدرات. فهو كيكوفري هذوك البارونات ديال المخدرات ملي كيتسلموا الشحنات ديال الحشيش، كيكوفريهم كيوريهم
فين كاين فين كاين السدود ديال لي جوندارم باش ما يدوزوش منا. وايضا كيديروا واحد العمليات ديال التضليل ملي كتكون واحد الكميه ديال المخدرات اللي دو موفيز كاليتي، كيعطيوها تشد باش زعما يقولوا بانهم خدامين. المهم هاد السيد هذا عطى واحد التوضيحات وواحد لي ديتاي اللي كت البروف بان السيد عنده لافورماسيون، الا انه هو كيهضر غير على تهريب المخدرات يعني الحشيش، وما كيهضرش على تهريب ديال الكوكايين والهيروين اللي كل شيء كيعرف بان هاد لي جينيرو ديال الجيش الجزائري متورطين فيه. هنا يقدر يكون كاين واحد لا مانيبيولاسيون. اذا اذا لانفورماسيون الثالثه اللي جايه في هذه التسريبات هذه، وهي ان الجنرال شنقريحه هو مضطرب نفسيا وعقليا. هو في الحقيقه اللي قال عليه هذا السيد هذا هو بريسك حمق، وانه يشكل خطر على الجزائر، يشكل خطر على المنطقة. وهذا هو اللي كنا احنا فهمناه، لأن جا هذا التصعيد هذا اللي قام به مع المغرب. إذا جا فجأة. دابا غادي نمشيو نشوفوا شنو غادي يقدر يكون ردة الفعل ديال المغرب. فاحنا عرفنا بان الجنرال شنقريحه قام بتصعيد، هو اللي امر بالتصعيد ضد المغرب. لان ملي كنرجعوا نشوفوا لا بوستور ديال تبون في الاول كان كيقول نجلسوا مع هذا، حنا ما عندنا معاهم والو، الا انه تبدل 360 دوغري وبدا كيسب المغرب والمغاربه وقطعوا العلاقات الى اخره. هادشي هذا كامل اللي كيعطي لي زوردر ديال اللي عنده هاد التوجه هذا هو شنقريحه. هو في الحقيقه هاد التصعيد هذا من بعد هاد التسريبات هذه كامله. وكاين ايضا واحد الفكره مهمه، لان الجنرال شنقريحه قام بواحد لا بورج، يعني لي بوست امبورطون في الجيش الجزائري، حيد منهم لي ريسبونسابل ديالهم ونصب فيهم الناس اللي من المنطقه ديالو، يعني الشرق ديال الجزائر. وهنا بيان سور اللي يهضروا الجزائريين كاملين بانه هو بدا كيقسم الجزائر. اذا الجنرال شنقريحه هو هدد المغرب، وكاين موثق التهديد ديالو، وصعد ضد المغرب وهدد المغرب بالحرب. وكان هناك دي زانكورسيون، شفنا كيفاش دخلوا الجيش الجزائري بغاو يقطعوا واحد الطريق بوغ اون انتربريتاسيون ديال الحدود. شفنا كيفاش بزوا على المغرب، والمغرب ما باغيش هذا على داك لوازيس اللي خواوها المغاربه. فمن بعد هذا التورط ديالو ولا التسريبات ديال التورط ديالو، المغرب عنده عده خيارات. فالخيار الاول اللي عند المغرب هو بيان سور التصعيد. علاش التصعيد؟ لان دابا كيبان بان هاد التهديد ولا هادشي اللي قام به شنقريحه هو فقط للاستهلاك المحلي. منين كاينه اون بورج ديال القاده، لان الواحد اللي غادي يدخل في حرب راه كيكون عنده اون ستابيليتي في الجيش، كيكون عنده الجيش في واحد الحاله مترديه. الجيش الجزائري في واحد الحاله يرتلى، كلشي خايف من الحمق ديال شنقريحه، وكلشي كيقول انا غنشد البوست اليوم وغدا جو في ات رومبلاسي، ولا يمكن ندخل للحبس. ولا دايوغ شي 60 جنرال في الحبس، ودي جينيرو اللي كومبيتون بحال هذاك لو جينيرال اللي يلاه حيدو، هذاك لو جينيرال قايدي اللي بشهاده الجميع اللي كتخال الناس اللي كيتخالفوا معاه ولا اللي كيتفقوا معاه، ولكن سيتي ان بيرسوناج ولا سيتي ان جينيرال كومبيتون، واحد السيد اللي كيدير الخدمه ديالو اون بليس ديتر كالي. يعني كان السيد كيتقن الخدمه ديالو ولا عنده دي كومبيتونس او ميم طون، كيهضر بالانجلي وكيهضر بالعربيه وكيهضر بالفرنسي. وهذا ما لم يعجب شنقريحه ولا جاتو منه الغيره. شنقريحه خصو كلشي اللي يكون حداه
il doit les écraser. اذا كان شي واحد اللي كيشكروه ولا شي واحد عنده اون كاليتي فكتبان له فيه باش كتبان له فيه باش يبومباردي، كتبان له فيه باش يحيدو. اذا علاش الخيار ديال التصعيد ممكن بالنسبه للمغرب؟ لان اذا المغرب صعد مع الجزائر ما غتقدر دير والو. الجيش الجزائري كما قلنا غير مستعد، وبزاف ديال داك الاسلحه اللي كيقولوا عندهم ما عندهمش، وعارفين بان الجيش المغربي الي ميو اورغانيزي، وفي هاد العامين الاخريه استطاع ان يحصل على قطع حربيه ولا قطع قتاليه مهمه جدا، لا بالنسبه لسلاح الجو لا بالنسبه للبحريه. اما لاغمي دو تيغ فمعروف المغرب بان يقدر يكون هو لا ميور ارمي في لا ريجيون. التصعيد باش نكون بوغ اتر كلير، التصعيد بلا ما نوصلوا للحرب، لان هادشي اللي كانت كتبغي دير الجزائر كتصعد وكتصعد وحنا غادي نصيفطوا الشاحنات اللي غادي يدخلوا من المنطقه العازله. اذا لو ديسكور ديال المغرب هو الى توجور المغرب ما كانش كيرد لان ما عندوش على من يرد، العلاقات مقطوعه، ولكن الجزائر تمادت في السب والشتم ديال المغرب. وهذا غادي نرجعوا له في واحد الحلقه اخرى، غادي نفهمكم اكزاكتومون علاش الجزائر تمادت. ملي كتجي تشوف التصريحات ديال شنقريحه لابيس هذوك اللي قالوا مملكه الشر والبؤس والفقر كاين في المغرب، وحتى ملي نتهمونا بان ماتوا السائقين ديال الشاحنات في المنطقه العازله، هذيك لا ديكلاراسيون ولا داك التصريح اللي قالوا صيفطوه الاتحاد الافريقي والجامعه العربيه، هذاك التصريح فيه كامل فيه السب والشتم ديال، وهي باينه هذا للاستهلاك المحلي. فهما عارفين بان الجزائري كيدير الصف من 2 الليل ل 6 الصباح باش يدبر على 2 لتر ديال الزيت، كيديها للدار كيحطها في الدار، كيمشي يخرج يدير الصف. هما كيقولوا لا لاشين، كيدير لاشين من 6 الصباح حتى ل 12 النهار باش يجيب نص لتر د الحليب من ولادو. كيبغي يتفرقع كيشعل التلفزيون كيلقى بان الوكاله، وما غنقولش الصرف الصحي ولكن الوكاله ديال لابيس ديال الجزائر كتسب المغرب وكتقول مملكه الشر والبؤس. كيسبوا وكيعايروا البنك الدولي، كيقولوا لهم نتوما اللي كيقول حنا قوه ضاربه. وهذا كيعطيه واحد الدفعه ولا كيعطيه واحد المعنويات باش يبقى يدير الصف ولا كيبقى يدير لاشين كما كيقولوا لمده اعوام واعوام، وخصوصا اذا ما ربحوا شي لا كوب داغاب ولا لا كوب دافريك. شفنا البارح داروا تعادل، الرئيس تبون صيفط لهم رساله، الرئيس ديال الدوله ما عنده ما يدير مقابل ايكيب ديال الفوتبول، باش تعرف اكل بوين لا بروباغوند اي امبورطون. رجعت لا بروباغوند فيتال، لا بروباغوند اللي دايرين بالنسبه للشعب ديالهم باش ما يديرش الحراك، باش يبقى يدير الصف وما يديرش الحراك. لا بروباغوند ديال الفوتبول، لا بروباغوند ديال المغرب، وباش يصبروا باش يقولوا حنا قوه ضاربه وحنا عندنا اون مناس ديال المغرب. اذا باش الوغ كاينه قلنا ليفونتواليتي ديال التصعيد، كاينه ليفونتواليتي ايضا ديال تقديم ان دوسيي جوريديك. هاد التسريبات هادو اللي كتتهم شنقريحه بانه هو ضالع في التعاون مع الارهاب وفي التهريب ديال المخدرات، راه هادشي هذا راه ما كنظنش واش المخابرات الاسبانيه والفرنسيه والامريكيه ما عرفاش، ولكن اذا كاين ادله وسورتو هذا التسريب، هذا تسريب دليل. هذا الهضره ديال لان هذا السيد هذا سو ني با نيمبورت كي، هذا سي لو سكرتير بارتيكوليي ديال رئيس الاركان السابق، ويمكن يخرج فيها حتى لونكيت على القتل ديال القايد صالح. هذا براسو دليل، ويتقدم ان دوسيي مع توت لي زاغريسيون من الاول لدابا، من الاتهام بحرق الغابات. هذه هادو سي دي زاغريسيون اللي المغرب يقدر يقصد الهيئات الدوليه
هذا باش يرفع عليه الظلم، لأن الجزائر تعدت على المغرب، وتعدت على الجورة، وتعدت على حسن الجوار. إذا لا نعود لهذا الموضوع هذا، لأن باقي التسريبات كيخرجوا، وباقي الإعلام الجزائري ما تطرقش، لأن كيتسناو الأوامر ديال شنقريحة، وشنقريحة مخلوع. يعني اللي كيعرف، اللي عنده لي زانفورماسيون على هذا، يعني قالوا بأن ملي نسمع التسريبات هادو، وقف له القلب، يعني السيد تكوانسة. وغادي يكونوا تطورات مهمة جدا في الأيام القليلة القادمة، غادي نرجعوا لها إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.